هكذا يتم جني العسل في المرتفعات الآسيوية قرب جبال الهيمالايا، وذلك بإبعاد النحل عن الخلية بحرق نوع معين من أوراق النبات وتوجيه دخاته على النحل ليهرب بشكل سريع للغاية. عندما يشاهد الأطفال السياح في شوارع الهند، فإنهم يلاحقونهم حتى لو كان السائح داخل مركبة تتحرك بسرعة وسط طريق سريع، فيركضون خلفه ويتعلقون بالمركبة ويخاطرون بحياتهم من أجل الحصول على المال. المقطع لسائح يوثق هذه اللحظات الخطرة من مدينة دلهي. هكذا تصبح البحيرات خلال موسم الجفاف في مثل هذه الأيام من السنة. هنا نرى تماسيح وأسماك السلور وسلاحف بالكاد تستطيع السباحة بسبب الزحام الشديد بينهم لجفاف الماء. المقطع من ولاية فلوريدا الأمريكية. طفل في تركيا يعتقد أنه صاحب أطول رموش في العالم. وقد زعم السكان المحليون وأقارب الطفل الصغير أن السبب هو زيت الزيتون، حيث يدهنونه على جفون الصغير بشكل يومي مما جعلها تنبت هكذا. أسترالي يعاني من إكزيما حادة منذ الولادة، جرب كل العلاجات الطبية ولم ينفع معه شيء، فبدأ يعتقد أن المشكلة تكمن فيما يدخل معدته. قرر أكل اللحم فقط لمدة 100 يوم، فاختفت الإكزيما بعد ذلك تماماً. ملاحظة: هذه تجربة شخصية ولا تعني أنها علاج للمصابين بالإكزيما. من المعروف أن بعض سكان غانا يتفننون في عمل جنائز غريبة لذويهم. هذه جنازة قام فيها ذوي متوفي، وكان سائق أجرة بتكريمه ووضعه في تابوت مصمم ليبدو وكأنه يقود سيارته، ويظهر الرجل بعد تحنيطه في مركبة بنفس لوحات سيارته أرملته تقصى خلفه. سقوط طائرة في النيبال ووفاة جميع الركاب عدا الطيار الذي كان الناجي الوحيد. ظهر الطيار في الصورة الوحيدة في المقطع وهو مدرج بالدماء، لكنه نجا بحياته بأعجوبة حسب التقارير الإخبارية. कति मान्छे मर्यो होला سقوط فتاة من الطابق 13 40 متر في مدينة نوفوسيبيرسك الروسية. الفتاة التي يبلغ عمرها 22 عام نقلت للمستشفى مباشرة، واتضح بعد الفحص أنها أصيبت برضوض بسيطة في الرئة فقط، حيث خفف العشب الرطب من قوة الارتطام بشكل كبير، ولم تصب بأي كسور، وعادت لبيتها في ذات اليوم.